43 كيف كيف، deuxième formation. Deuxième formation ان شاء الله. احكي عن formation. والله. قبل، شوف، احكي لي قبل ما تجي، قبل ما تعرف داكيرا formation كاع. كنت نشرشي sur Facebook. شفت des vidéos عليها، كانت عندي هذيك l'impression الاولى، هذه كانت مليحة parce que شفت حوايج اللي déjà في les vidéos هذوك، باش تبدا من ما تكون على بالك بوالو، تبدا من un câblage تاع كيفاش تكابلي un bouton poussoir، حتى في 5 ايام هذوك قادر في la fin تاع les 5 jours هذوك قادر تولي عندك une intervention على un problème يقدر يصراك au cours de câblage. هذه هي. الحمد لله. الحمد لله. الاول درت معنا l'automate ياك؟ اه، الحمد لله كان. Ça va l'automate؟ الحمد لله، parce que ما يهمش نوع l'automate، la base c'est le principe كيفاش تبروغرامي، parce que le programme راه واحد، تمبليمونتي في un automate Siemens ولا un automate Zelio ولا شنايدر ولا Mitsubishi، c'est le même le fonctionnement في الاخر. تاني les gens il faut pas، parce que كاين ناس، انا واحد كان نضل نهضر في التليفون يقول لي نجي ندير formation بصح نلقى خدمه، بصح comme si دوك هذا، شوف كي تشوف l'arrière تاعو واش راه يحوس، comme si ومن بعد كلشي يولي يقول لك انا درت formation داك formation ما صبتش خدمه. شغل دائما يحوس على الكروشي هذاك هكذا. قريت ingénieur ما صبتش خدمه، ومن بعد فهمتني la faute فيك، فهمتني. انا هنا دوكا تعلمت câblage، تعلمت كذا، mais دوك يبقى l'effort تاعك، وباش تلقى شغل tapis rouge ما حش تلقاه هكذا. ادخل مع entrepreneur، ادخل في اتوليي، ادخل في كذا، و il faut jamais، انا ما نحبش بنادم زعما يدخل اتوليي يخدم عنده، ما باش انايا شحال 2.5 ملايين، 3 ملايين، باش un nouveau ingénieur même pas 40,000 دينار. معليش، 6 شهور الاولى، عام الاول، عام ونص، ماكش شجره. C'est bon. ماكش شجرة انت، قلع قلع قلع، ما بقاش. دوك عام ونص c'est bon، دوك هذيك لازم تطلع niveau واحد اخر، فهمتني. C'est vrai، نبدا في اتولي، نبدا في كذا، نبدا في كذا، علاش؟ باش تكبر ال carrière تاعك هكذا. وثاني قلت لك il faut pas نخدم دوكا هذا العام راني نخدم في l'ascenseur، غدوه نخدم في ال groupe، غدوه نخدم في كذا، غدوه non. اقعد 10 دقائق مع روحك، واش راني حاب نخدم؟ واش هي l'avenir تاعي؟ الناس كيفاش تعرفني؟ فهمتني، تعرفني ascenceuriste، نبدا نخدم في l'ascenseur، نخرج من هذه الشركات على l'ascenseur ندخل في اختها، ندخل، فهمتني. وقد ما 5، 6، 7، 8 سنين تولي الناس يولوا يشوفوك génie، من انت في روحك تقول انا شاني ندير، puisque دركا واش تشوف، دوك يجي واحد هكذا يشوفني يقول لي ندير juste un fil باش ندير l'automaintien ولا alors que قلت لك كاين des usines عندهم une équipe كاملة تاع maintenance يدير حطبه على جال l'automaintien هكذا، والجماعة ايش راح دار هذا؟